فضيحة تلاحق أحمد المحمدي نجم منتخب مصر ونادي أستون فيلا الإنجليزي السابق بعد زواجه في شهر إبريل من الإعلامية الأردنية أحلام العجارمة بعد علاقة حب استمرت لعامين، إلا أن مفاجأة الغير متوقعة كشفت أن الإعلامية أحلام العجارمة لا تزال على ذمة زوجها الأول رجل الأعمال وليد سقالاكي، ما يطرح تساؤلات قانونية حول الزواج الجديد من المحمدي. هذه وثائق رسمية من بينها قيد عائلي وعقد زواج ساري أثبتت أن أحلام العجارمة لا تزال متزوجة من زوجها الأول، الأمر الذي يضع زواجها الجديد موضع شك قانوني. وفي تصريحات خاصة أكد الزوج الأول للإعلامية أن العلاقة الزوجية بينه وبين أحلام العجارمة لا تزال قائمة قانونا، معبرا عن دهشته من إعلان زواجها من المحمدي رغم أنها لم تنفصل عنه بعد وكانت تعاشره وتعيش معه في نفس المنزل ولم تتركه أبدا، كما أشار إلى أنه قام برفع عدد من الدعاوى القضائية ضدها وينتظر ما ستسفر عنه الإجراءات القضائية في الفترة المقبلة. فهل في رأيك أحمد المحمدي كان يعلم زواج الإعلامية أحلام العجارمة واستمر في علاقته معها رغم معرفته؟